المرجو الانضمام إلى قناة مفتاح الحياة بالضغط على زر الاشتراك الأحمر إذا أردتم التوصل بالفيديوهات فور وضعها على اليوتيوب، ولا تنسوا الضغط على لايك لتشجيعنا والضغط على شير إذا أردتم مشاركته مع أصدقائكم. السلام عليكم متابعينا الكرام، وأسعد الله أوقاتكم. أتمنى أن تكونوا بخير وفي صحة جيدة. في فيديو اليوم سأقدم لكم وصفة للتخلص من مشكل الشعر الزائد، وهو من المشاكل التي تعاني منها الكثير من النساء، ومهما تعددت المحاولات والطرق لإزالة الشعر باستعمال ماكينة الحلاقة، الحلاوة والشمع والكريمات، وكل هذه الطرق تجعل البشرة غير لائقة، وكثرة تكرارها يمكن أن يسبب حساسية للجلد أو تهيج للبشرة. ومشكلة الشعر الزائد تكون بسبب هرمون الأستروجين، وهو هرمون ذكوري، بحيث إذا ما ارتفعت نسبته في جسم المرأة يزداد نمو الشعر. كما يمكن أن يكون مشكل الشعر الزائد راجع إلى تكيس المبايض أو حتى استعمال بعض الأدوية، وفي بعض الحالات يكون ناتج عن حالات وراثية. اليوم سأقدم لكم هذه الطريقة السهلة للتخلص من الشعر الزائد، ولعملها نحتاج إلى الكركم أو الخرقوم، يسمى في المغرب بالخرقوم. هو الكركم هو من التوابل المستعملة في الطبخ الهندي، إذن هذا نستعمله في الطبخ. ثم لدينا أيضا الحليب، ولدي دقيق، وسأستعمل القليل من الملح. إذن لنمر إلى طريقة تحضير الوصفة. إذن سنحتاج إلى إناء وملعقة طبعا لنخلط المكونات. إذن أولا سأضع الكركم بمقدار ملعقة، ثم سأضيف الدقيق بمقدار ملعقة أيضا، ثم سأضع القليل من الملح، القليل فقط، ثم نخلط المكونات بالحليب. إذا نخلط بالقدر الذي يخلط لنا هذه المكونات حتى نحصل على عجين رخو شيئا ما. إذن بهذا الشكل. إذا كما تلاحظون حصلنا على خليط رخو قليلا ومتجانس. إذا هذا الخليط يوضع على المناطق الموجود بها الشعر، خصوصا في منطقة الوجه، جانب الخدود نجد هنا الكثير من الشعر، وكذلك على اليدين وفي مناطق أخرى. إذا توضع في الأماكن التي يكثر فيها الشعر ونتركها حتى تجف، ومن ثم نقوم بفركها بحركات دائرية على حسب اتجاه نمو الشعر. ثم بعد ذلك نغسل البشرة بالماء الفاتر، ويفضل استعمال هذه الوصفة مرة كل أسبوع فقط. بعد ذلك ستلاحظون أن الشعر بدأ ينمو ببطء وأصبح قليلا. وضح بالنسبة لهذه الوصفة، هذه الوصفة ناجحة جدا للنساء اللواتي لديهن شعر رقيق نوعا ما. بالنسبة للفتيات اللواتي لديهن شعر أسمك، فهن يحتاجن إلى الوقت أكثر حتى يحصلن على النتائج. وطبعا سأقدم لكم وصفة أخرى رائعة جدا للتخلص من الشعر الزائد في فيديو قادم إن شاء الله. إذا أتمنى أن تكون وصفة اليوم قد نالت إعجابكم. للمزيد من الوصفات وللتعرف على قناة مفتاح الحياة زوروا موقعنا مفتاح الحياة، وكذلك إن كان لديكم أي استفسار أو تريدون المزيد من الشروحات اتركوا تعليق، وزوروا أيضا صفحتنا على الفيسبوك مفتاح الحياة. وإلى اللقاء في وصفات قادمة ومجربة.
المرجو الانضمام إلى قناة مفتاح الحياة بالضغط على زر الاشتراك الأحمر إذا أردتم التوصل بالفيديوهات فور وضعها على اليوتيوب، ولا تنسوا الضغط على لايك لتشجيعنا والضغط على شير إذا أردتم مشاركته مع أصدقائكم.